Regarde un circuit dans le terrain, ça va, de golf est constitué de trois parties. La partie horizontale OA, qui veut dire la partie OA horizontale, et généralement je vais voir dans le terrain de golf, ça va. On dit la partie OA, la partie horizontale, ça va, de longueur OA égale juge facile à juge mètres. Juge facile à juge mètres. On a la partie AB, de longueur AB égale 4 mètres. Incliné d'un angle alpha égale 24 par rapport au plan horizontal. Le plan, la partie AB, la longueur ديالها اللي قالوا لنا على حسب هذا هو 4 متر. يعني من هنا لهنا 4 متر. إلا هو هذا لو بلان هنايا ماشي horizontal راه incliné d'un angle, vous savez, alpha par rapport au plan horizontal. يعني تيدير واحد l'angle, vous savez, alpha تتساوي لنا 24 degrés. La partie BC, la partie BC, vous savez, contenant un trou de centre T situé à la distance BT égale 22 égale 2,1 mètres de point B. Vous savez, le point la partie BC la partie horizontale contenant un trou, le trou de centre T situé à la distance BT, et la distance entre BT et juge facile à 1 mètre du point B. Ça va? Les points B, T, C sont alignés. Les points B ou T ou C sont alignés. On néglige l'action de l'air et les dimensions de la balle. On prendra G égale 10 mètres par seconde. On néglige l'étude de mouvement de la balle se fait dans un repère OIG lié à la Terre et supposé galiléen. On lance à T égale 0 à partir du point O, le point O, la balle vers le trou T. On lance la balle, le point O vers le trou T. Vous savez? Avec une vitesse initiale de valeur V0 égale 10 mètres par seconde, le vecteur V0 est incliné, savez, d'un angle θ 45 degrés par rapport à l'axe horizontal. يعني هنايا هذيك البالون غادي تكون عندنا هنايا اللي هي نحاولوا نلونسيوها vers le trou. يعني باش تمشي لنا هاد البالون vers le trou يعني خصنا نعطيها واحد لا فيتاس انيسيال اللي هي V0. لو موديل ديال V0 ايكال 10 متر بار سكوند. هو هاد V0 اللي غادي نعطيوها هنا غادي تكون انكليني بواحد لونغ اللي تتساوي لنا شحال θ تتساوي لنا 45 دوغري. صافي يعني هادي تعطينا هاد الموفمون اللي غادي دير يعني الموفمون ديال واحد بروجيكتيل. صافي فيغور نحاول قرينا هنا لي طوني نحاولوا نشوفوا لي كيسيون اللي عطاونا هنايا. بالنسبه لي كيسيون اللي جاو عطاونا هنايا ياك par application de la deuxième loi de Newton établir les équations horaires x de t ou y de t de mouvement de la balle. يعني اش غادي نمشيو نجبدو هنايا les équations horaires يعني x de t y de t. ديما قلت واحد القضيه هنايا فاش نبغي نخدم واحد ليكزرسيس اللي فيه البروجيكتيل اول حاجه اش نبقى نخرج لي كونديسيون انيسيال à partir ديال هادشي اللي عندي هنايا لي كونديسيون انيسيال بوزيسيون ديال الفيتاس اللي هما x0 هنا تنخدمو x y يعني x0 y0 و v0x و v0y صافي هادو t égale 0 هادو اللي تيتسموا لي كونديسيون يعني initialement la position ديال هاد لابال ولا فيتاس ديالها. الا جينا نشوفوا انيسيالمون قالنا هاد لابال غادي تكون هنايا في لو بوين او. لو بوين او راه هي لو روبير هي لوريجين ديال هاد لو روبير اللي عندي هنايا يعني x0 غادي تساوي لنا 0 y0 تساوي لنا 0 حيت راه لو بوين او حيت هاد x0 y0 هما تيمثلوا لنا لي كوردوني ديال لو بوين ديال دو ديبار. Le point de départ حنا عندنا في هذه الحاله هي لو بوين او ولي كومبوزون ديال لو بوين او ولا لي كوردوني ديال لو بوين او حيت هي لوريجين ديال هذا الروبير راه غادي نلقاو هي 0 0. بالنسبه لا فيتاس حنا راه هنايا لونسينا بواحد لا فيتاس انيسيال اللي هي في 0 صافي خصنا ضروري نخرجوا هاد في 0 باش نخرجوا لها لي كومبوزون ديالها قلنا خصنا نمشيو نديروا لهاش لي بروجيكسيون باش ندير لي بروجيكسيون قلنا تنمشيو لاش
لهاد ليكستريميتي تنحاول نديرلوهاش بروجيكسيون سور او اكس، صافي، يعني واحد لا دروات غادي يكون بيربونديكولور سور او اكس، وغادي نمشي عاوتاني لاش لو او غادي نرسم واحد لا دروات اللي هو يكون باراليل او اكس، وغادي يعطينا هذا، وغادي يخرج لنا هناياش واحد تريونغل ريكتونغل. هاد اللي اضلاع اللي كاينين فيه من هنا لهنايا غادي تكون هذه هي في زيرو، هادي باراليلا او ايكغيك يعني غادي تكون هي في زيرو اكس، في زيرو ايكغيك، وهادي باراليلا او اكس غادي تكون هي في زيرو اكس، وهاد اللونغل هنايا اللي هي تيتا. يعني الا بغينا نلقاو شنا هي في زيرو اكس فهاد التريونغل في زيرو اكس بالنسبه لتيتا تتمنى المحاذ، يعني غادي نخدموها بالكوس، يعني تعطينا هي في زيرو كوس تيتا ماشي الفا، لان هنا ترد البر عندك لونغل تيتا وعندك لونغل الفا. الا مشيتي مع الدرس غالبا الدرس الاساسي يخدموا بلونغل اللي هي الفا، ولكن هنا تتمشي نتا على حساب ليكزيرسيس، صافي. بالنسبه لو سين في زيرو اكس مع او اكس راه عندهم ميم سونس، على درنا بلوس. بالنسبه لفي زيرو ايكغيك اش تبدل لنا بالنسبه للتيتا، راه هي المقابل، يعني اش غادي تعطيني هنايا هي في زيرو سينوس تيتا، و حتى هي بلوس حيت راه في زيرو فيغ لو هو، و حتى او ايكغيك فيغ لو هو، يعني عندهم ميم سونس. هاد لي كوردوني ديما تعلم، لان شكون اللي تيخلي لا ديفيرونس ما بين لي زيكزيرسيس هنايا هما هاد تنقولوا لي كونديسيون انيسيال، صافي. هاد لي كونديسيون انيسيال لا صالحيننا تنخرجوا بهم اش لي زيكواسيون اورير. انا نقدر نقول لك الاسئله الاخرين نديسكوتيو معاك الا جبتي لي زيكواسيون اورير صحاح هما هذوك 100%، اما الا زقلتي فيهم راه مشى كلشي. وفين تيكون الخطا بزاف لي زيكواسيون اورير هو فاش تنسى شي حاجه في لي كونديسيون انيسيال. يلا نحاولوا نمشيو نخرجوا هنايا، نحاولوا نخرجوا ليكواسيون اورير اكس دو تي و ايكغيك دو تي. باش غادي نخرجهم غادي نابليكي دوزيام لوا دو نيوتن، صافي. اش غادي نحاول ندير هنايا لو سيستيم étudié هي الاولى، يعني لا كيسيون 1 اش غادي ندير هنايا لو سيستيم étudié. هو لو سوليد المهم لابال. اش غادي ندير هنايا بيلون فورس، دي فورس، صافي. هنايا اش عندنا بروجيكتيل، في هاد الحالة عندنا لو بوا بوحدو. صراحة راه في ليكزيرسيس راه نيكليجا المهم لا رياكسيون ديال لاغ، صافي. يعني اش غادي ندير هنايا دابخي اش دوزيام لوا دو نيوتن، صافي. لا سوم ديال لي فورس اكستيريور égal M H G. alors les forces اللي هنا هي P égale M H G، صافي. اش غادي نديرو هنايا لا بروجيكسيون ديالها sur او اكس و sur او يكريك. par la projection par la projection la projection sur OX و Y. اش غادي نلقى بروجيكسيون ديال P sur OX هي PX تساوي لنا M AX ولا AGX، صافي. sur OY هي PY égal M AGY. بالتالي غادي نلقاو اناش AGX égal هي PX sur M و AGY تتساوي لنا هي PY sur M. خصنا نمشيو نخرجو هاد PX مع PY، غادي نجي لهنايا نخرجهم، غنخرجهم هنايا كمثال. ناخد هاد البروجيكتيل ولا هاد لابار راه وصلت لهنايا، نحاولو نرسمو لو بوا كيفاش غادي ترسم السونتر دينيتير فيغ لو هو، ها هي بي. إلا شفنا بي سور او اكس، صافي، راها بيربونديكولير، يعني لا بروجيكسيون ديالها غادي نكتبوهم هنايا لي بروجيكسيون، يعني بي، يعني بي اكس ايكال زيرو، حيت راه عاد تنكتب هنايا حيت راه بي بيربونديكولير ا او اكس. بي إيكغيك إيكال موان بي، علاش؟ حيت راه بي باراليل ا او إيكغيك، صافي. بي كي دايره مع او إيكغيك راه باراليل، هاد الموان تزادت علاش؟ حيت بي راه عندها لو سونس انفيرس مع او إيكغيك، يعني غادي نلقاو هي موان بي اللي هي موان ام فوا جي، يعني عوضنا بي باش ب ام فوا جي. يعني اش غادي نلقى هنايا فاش نجي نحسب
بي إكس لقيناها هي 0 سوغ إم اللي هي 0. بي إيكغيك لقيناها هي موان إم فوا جي سوغ إم، وغادي نختزل هنا سبق عطاني هي موان جي. صافي. اش غادي ندير هنايا باغ انتيغراسيون ديال ا إكس ولا ا جي إكس و ا جي إيكغيك. On trouve Vx et Vy. اللي هو ديما في الدرس نبقاو عاقلين عليها ان حيت نبغي لا فيتاس فيكتور دو فيتاس ولا لي كومبوزون دو فيكتور دو فيتاس تمشيو نديرو البريميتيف الفيكتور. صافي تمشيو نديرو لانتيغرال الفيكتور داكسيلاراسيون. يعني اش غادي نلقاو هنايا في اكس ونلقاو هناياش في إيكغيك هنا في. إلا جينا لهنايا البروجيكسيون ديال لانتيغرال ولا البريميتيف ديال زيرو هي واحد الكونستون. شنو هي ديك الكونستون؟ قلنا ديما هي في اكس نكتب هي في اكس بصح زيرو يعني لي كونديسيون انيسيال ديال لا فيتاس. شنو هي في إيكغيك؟ عندي موان جي بريميتيف ديال موان جي هي موان جي تي بلس واحد الكونستون. شنو هي ديك الكونستون اللي تنزيدو؟ هي في إيكغيك زيرو. وهادو راه هما لي كونديسيون انيسيال وراه حنا عندنا جوج ديال لي كونديسيون انيسيال دو فيتاس. صافي هادو راه الكونديسيون انيسيال ديالاش ديال لا فيتاس. الا رجعنا هنايا فاش خرجتو ماشي د البوزيسيون، راه فاش جيت نخرج الكونديسيون انيسيال راه كاين البوزيسيون كاين د فيتاس. حنا غادي نخدمو ديال الفيتاس حيت راه هادي الفيتاس الفيكتور د فيتاس. يعني اش غادي نلقاو هنايا؟ دونك اش غادي نلقاو؟ ان في فيكتور د فيتاس اللي هي في اكس ايكال في إيكغيك ايكال في 0 اكس اللي هي في 0 كوس تيتا. صافي. وبالنسبة لفي إيكغيك هي موان جي فوا تي بلس في إيكغيك زيرو اللي هي في زيرو سين تيتا. صافي. اش غادي ندير هنايا عاوتاني باغ انتيغراسيون. صافي ديال في اكس وديال في إيكغيك on trouve x de t اللي هما لي زيكواسيون اوغير مع y de t. صافي تيمثلو لنا لا فارياسيون ديال لابسيس مع لوردوني اون فونكسيون دو t. اش غادي تعطينا؟ x de t y de t ايكال. بالنسبة ل x de t بريميتيف ديالها هي في 0 كوس تيتا فوا t بلس x 0. بالنسبة ل y de t هي موان زان دومي جي تي كاري لأن عندنا موان جي تي البريميتيف ديالها هي ان زان دومي تي كاري بليس كونستون. هاد الكونستون غادي ندير لها البريميتيف هي في 0 سينوس تيتا فوا تي بلس إيكغيك زيرو. وهادو هما لي كونديسيون انيسيال ديالاش د البوزيسيون. كونديسيون انيسيال ديال البوزيسيون. كيفاش ندير نخرجهم؟ راه ديجا خرجتهم على انستون تي ايكال زيرو. شنو هي لا بوزيسيون اللي انطلقت منها هاد لا بال؟ راه من لو بوين او. وشنو هما لي كوردون ديال لو بوين او؟ هما لقينا هي 0 0. يعني دونك بالتالي غادي نكونو جاوبنا اكس دو تي و إيكغيك دو تي حنا كنا لقينا. واش غادي نلقاو فيها؟ هي في 0 كوس تيتا فوا تي وهنايا موان زان دومي جي فوا تي كاري بلس في 0 سينوس تيتا فوا تي. صافي وحنا جاوبنا على لا كيسيون الاول اللي هما لي زيكواسيون اوغير. ليكواسيون اوغير هما اكس دو تي و إيكغيك دو تي. وقبل ما ندوز الصراحه غادي نأطر هاد العلاقات هنايا لان هادو خصني نبقى عاقل عليهم اللي هي في إيكغيك. صافي اش تمتناد في إيكغيك هو الكومبوزون هو لوردوني ديال لا فيتاس. واش تلاحظوا هنا راه تيتفاريا اون فونكسيون دو تي مقارنه مع لابسيس ديال لا فيتاس. لابسيس ما تيتفارياش تيبقى كونستون او كور دو موفمون. صافي. كذلك اكس غادي نأطرها ونسميها 2 حيت هادو راه هما اللي غادي هما تنكمل بهم ليكزارسيس. صافي. اش عندي انا هنايا بالنسبه لهادي؟ اش عندي فيها؟ فيها لا فارياسيون ديال اكس اون فونكسيون دو تي وبالنسبه لهاد إيكغيك اون فونكسيون اش دو تي. صافي غادي نأطر حتى هادي لا غولاسيون 3. غادي نمشي ندوز لا كيسيون الثاني. بالنسبه لا كيسيون الثانيه اش هي اللي فيه هنايا؟
قالك اون ديدوير ليكواسيون دو لا تراجيكتوار دو لا بال، يعني بغينا نخرجوا ليكواسيون ديال التراجيكتوار. اول حاجه خصني نكون فاهم شنو هي ليكواسيون ديال التراجيكتوار. هي غادي نمشي لي زيكواسيون ديالش ولا ليكواسيون ديال التراجيكتوار هي واحد لا غولاسيون ما بين y و x. صافي، يعني خصني نلقى لا غولاسيون ما بين y و x. كيفاش نديرو نلقاوها؟ تنحاولوا نشدو حنا عندنا y اون فونكسيون دو t وعندنا x اون فونكسيون دو t. باش نلقاو علاقه بيناتهم تنحاولوا نقلبوا على لو طون في وحده ونمشي نعوضو في الاخرى. صافي، هكا الطريقه باش نجبدو ليكواسيون ديال التراجيكتوار. يعني كيفاش غادي نجبدها في لا كيسيون الثانيه هي ليكواسيون تراجيكتوار. اش غادي ندير باش نخرجوا ليكواسيون ديال التراجيكتوار؟ يلا غادي نبدا من هنايا. اون لا غولاسيون دو، باش قلنا اي حاجه جايه من بعد هاد لي غولاسيون تندير هذيك لا غولاسيون اللي كتبت حدا هاد اون دو اش تعطينا x دو تي ايكال في زيرو كوس تيتا تي. صافي، هنا اش غادي ندير؟ نجبدو تي من هنايا. الا بغينا تي الوغ دونك تي شحال تساوي لنا؟ الا بغينا تي هادشي ندير جهه اخرى تعطينا هي x سور في زيرو كوس تيتا. واش غادي ندير؟ هاد التي اللي لقيتي هنايا اللي لقيت في لا غولاسيون دابا التي خرجتها من لا غولاسيون دو، وهاد التي شحال لقيت التي تتساوينا في لا غولاسيون دو غادي نهزها ونعوضها في لا غولاسيون 3. اش غادي ندير هنايا؟ اون remplacer t dans la relation. شتي دابا هنا تنكتب هاد 3 صافي تنولي نفهم شنو هما لي غولاسيون. اش غادي نلقى y، شوف هنا مكتوبه y دو t، هنا تنكتب y دو x ايكال ناقص 1 على 2 جي عندي تي كاري، وهاد تي شحال تتساوي يعني فين ما لقينا تي نعوضها ب x على شحال في زيرو كوس تيتا هادشي كامل او كاري بلوس في زيرو سينوس تيتا. صافي، هاهي في زيرو سينوس تيتا فوا تي، و تي هي x سور في زيرو كوس تيتا. نكمل هنايا. صافي، نكمل هاد لا غولاسيون نحاولو نبسطوها، يعني حنا صافي راه ليدي درناها اللي نحاولو نبسطوها. صافي، ليدي ديال الايكواسيون تراجيكتوار هي تمشي للاكس تجبد فيها تي وتمشي تعوضها فاش y، لا العكس على حسب نتا كيف شنو هي اللي ساهل فيها تخرج فيها تي. هنا راه فين خرجت تي ساهله في اكس. اش غادي ندير هنايا؟ دونك نحاولو نبسطوها دابا y دو اكس ايكال موان ان دومي. صافي، جي اكس كاري نشرو عليهم هاد الاو كاري في زيرو كاري كوس ديال تيتا او كاري بلوس عندي في زيرو الفوق و في زيرو لتحت، عندي سينوس تيتا على كوس تيتا راه هي طونجونت تيتا فواش فوا اكس وحنا لقينا. صافي، اش غادي ندير دابا هنايا؟ غادي نحاول هاد لا غولاسيون هادي راه تتسمى لنا ليكواسيون ديال التراجيكتوار. بطريقه اخرى هي بحال اللي قلتي تمشيو إليمين لو طون في ليكواسيون اورير، إليميناسيون ديال لو طون في ليكواسيون اورير. صافي، يلا اش غادي نديرو من بعد؟ غادي نشوفو لا كيسيون 3. بالنسبه لا كيسيون 3 اش قلنا فيه؟ قالك ديتيرميني لا فالور دو اكس اس. صافي، هو لابسيس دو سومي دو تراجيكتوار دو لا بال. صافي، نشوفو هاد 3 حتى هو واحد لا كيسيون في الدرس. صافي، نحاول نرسم هنايا واحد شويه باش نبينو في اش نقصدو بالسومي، حيت اكس اس هي لابسيس ديال واحد البوان. صافي، هنايا كاتبين لنا هنايا ا بي، ها هي ا بي. صافي، المهم نحاول نرسم الى هاديك بهاد الطريقه لو تخوني. فاش غادي نلونسي دابا هادي بواحد لا فيتاس اللي تتساوينا شحال في زيرو. هنايا اش عندنا فيها هي تيتا، يعني التراجيكتوار اللي غادي ترسم لنا هنايا شنو هو هذا هو التراجيكتوار اللي غادي ترسم لنا. صافي، فين غادي طيح من بعد ما نعرف. المهم اللي خصنا نفهمو شنو هو السومي، هو ديك اعلى نقطه غادي يوصل لها هاد لابا، يعني غادي يكون عندها اللي عندها لوتور ديالها كبير. صافي، اش غادي ندير هنايا باش غادي نديرها؟
باش غادي نخرج هادي في السومي. اول حاجه خصني نكون عارف انا السومي شنو هو الحوايج اللي عارف عليها. باش نشرح لكم مزيان نكتب لي غولاسيون اللي كتبت قبيلات كانت عندي في كريك ايكال شحال تساوي هي في زيرو هي موان جي تي هي موان جي تي بلس في زيرو سينوس اش الفا. كانت عندي اكس دو تي لقيت فيها شحال هادي راه هي لا غولاسيون ا. اكس دو تي اش كان عندي فيها هي في زيرو كوس تيتا هنا ماشي كوسينوس الفا كوسينوس تيتا تي ياك. y دو تي كانت عندي فيها هي موان ان دومي جي صافي مضروبة في تي كاري بلس في زيرو سينوس تيتا فوا تي. هادي لا غولاسيون دو هادي لا غولاسيون تخوا هادي لا غولاسيون كاتر هي هادي اللي غادي نزيد هنايا اللي هي y دو اكس ايكال موان ان دومي جي اكس كاري سيغ في زيرو كاري كوس تيتا كاري بلس في زيرو كانت اختزلات طونجون تيتا فوا اكس. وهادي هي اللي سميناها كاتر هادي هي ليكواسيون ديال نسميها كاتر هنايا صافي. هادي هي ليكواسيون ديال التراجيكتوار. دابا هما اش بغاو لنا هاد السومي هاد لو بوين اش بغاو فيها هاد اس اش بغاونا نخرجوا عليها في لا كيسيون بغاونا نخرجوا عليها اكس اس صافي. بغاونا نخرجوا اكس اس يعني شنو هي اكس اس يعني في نظركم شكون غولاسيون اللي غادي نستعمل انا باش نخرج اكس اس؟ واش هادي انت بغيتي اكس فين كاينه اكس في هادو راه كاينه اما هنايا اما هنايا يعني عندك جوج ديال الاختيار اما تستعمل هادي ولا تستعمل هادي ولكن شكون اللي غادي تستعمل فيهم على حساب اش عندك انت اش تعرف على ديك لو بوين اس. باش تفهموا الا بغيتي اكس اس خصك ضروري تكون عارف وحده في هادو عقل عليها حيت بغيت تخرج لي كوردوني ديال اكس اس عندك اش في ايكغيك عندك تي عندك اكس عندك ايكغيك. انت اش بغيتي تخرج؟ بغيتي تخرج اكس ديال واحد لو بوين هذه هي اللي بغيتي تخرج. باش تخرج اكس ديال واحد لو بوين خصك ديما دير في الدماغ ديالك اناش ضروري خص هذيك لو بوين اللي تتهضر عليها خص تكون معروفه فيها شي حاجه اما معروفه فيها كمثال تي اس اما معروفه فيها في ايكغيك اس اما ايكغيك اس اما تكون معروف عليها لا ماشي لا فيتاس كامله لا لوردوني ديال الفيتاس اللي هي في اس صافي في ايكغيك اس ولا تكون معروف عليها تي ولا تكون معروف عليها ايكغيك. هذه الحاجه اللي معروفه عليها باش تبان لكم مزيان هي فاش نجي نرسم لا فيتاس. الا جينا نرسموا لا فيتاس هنايا كامله في اس كيفاش تلقاوها طونجونط ديال هاد التراجيكتوار حيت هادي في السومي كيفاش تخرج لنا ديك لا فيتاس في اس تخرج لنا هوريزونطال. هذه هي اللي خصك تبقى عاقل عليها. ولا قلنا هاد في اس سير دير لنا لاش لي بروجيكسيون ديالها غادي تلقى هنايا في اس اكس وهنايا في اس ايكغيك. هاد تنعاود نشرحها ولكن راه في الدرس كاينه صافي راه الشرح ديالها في الدرس كاينه خصك ديما يبقى عاقل عليها. في السومي حاجه وحده اللي تنكونوا عارفين حنايا اوتوماتيكمون تكون حاجه وحده اللي معروفه اللي هي في اس ايكغيك. شوف لنا في اس الا سقطتيها على او ايكغيك شحال غادي تعطيك كي دايره راها بيربونديكولير يعني غادي تعطينا زيرو. السومي حاجه وحده اللي تنكونوا عارفين فيها ماشي في اس راه خطا اللي تيقول لي في اس ماشي في اس ليغال زيرو لوردوني ديال هاد في اس يعني في اس ايكغيك تتكون تتساوي لنا زيرو. الا كنتي عارف دابا هادي وتبع معايا مزيان على حساب الشيم. الا عارف انا في ايكغيك اس في ايكغيك اس عندها علاقه بلو طون يعني راه ممكن دير رقم في ايكغيك اس نمشي نجبد تي اس صافي يعني حيت هادي ديما هاد الشيما راه ديما تنقول لكم خدموا بها لان تتساعدنا بزاف. باقي هاد لا كيسيون راه ديجا درتوه في الدرس يعني غادي يكون واضح ولكن في دي كيسيون اخرين هاد الشيء ما تتولي خدام. انت عارف هادي وبغيتي هادي يعني الا عارف هادي وبغيتي هادي يعني خصك تمشي تخرج تي اس. فاش تخرج تي اس غتلقى لنا اكس اس. يعني اش غادي نزيد انا كيفاش غادي ندير انا نجاوب انايا اون صافي دون لو سومي بلا ما ندير اون دون لو سومي صافي اون في يكريك اس ايكال زيرو. هادي باش نعطي التعليل ديالها كار في اس في لو سومي يعني لا فيتاس في لو فيكتور دو فيتاس في السومي كيدير بيربونديكولير ا و يكريك. ها التعليل ديالها لان الا كانت بيربونديكولير يعني لا بروجيكسيون ديالها راه غادي تعطيك زيرو. في ايكريك اس ها انت عندك لا غولاسيون يعني تحاول تعوض هاد في ايكريك اس بلا غولاسيون ديالها هي موان جي. انت تتهضر على لو بوين اس يعني غادي دير هنايا تي اس بلس في زيرو سينوس ديال اش ديال تيتا
هادو من الاسئله اللي خص صراحه الواحد مابقاش يضيع فيهم النقاط. يعني موان جي تي اس ايكال موان في زيرو سينوس تيتا، وما خصش يضيع فيهم حتى الوقت، لان تكون عندك في موحد ولا شي حاجه ما خصش حتى الوقت يضيع فيهم. في زيرو سينوس تيتا موان جي، نختزلو بهاد الموان تعطينا هي في زيرو سينوس تيتا سور جي. وانت لقيتي لنا تي اس، حناش بغيناها اللي بغينا راه بغينا اكس، حيت تلقى تي اس خصك ضروري تمشي تخرج اكس صافي. حيت تبغي تي اس خصك ضروري تمشي تخرج لنا اكس. كيفاش غادي نديرو نمشيو نخرجو اكس؟ الوغ اكس اس راه هي اكس ا لانستون تي اس. شنو هي اكس اس؟ هي اكس ا لانستون تي اس، يعني تتساوي لنا في زيرو في لا غولاسيون دو الكوس ديال تيتا مضروبه فاش في تي اس تتساوي لنا في زيرو كوس ديال تيتا. بالنسبه لتي اس راه عندنا شحال تتساوي اللي هي في زيرو سينوس تيتا سور جي صافي. الا جينا نديرو هنا في زيرو في زيرو هي في زيرو كاري، كوس تيتا مضروب في سينوس تيتا راه هي تتساوي لنا سينوس ديال جوج تيتا سور دو جي. ونجي نكتبها هنايا باش اللي لقى مشكله ولا ما عرفهاش. نديرها في الماط، عندنا سينوس ديال اش ولا سينوس تيتا مضروبه في الكوس ديال تيتا راها كتساوي لنا سينوس ديال جوج تيتا سور دو. لي غولاسيون في الماط باش تكون تبقى عندك. وحنا جاوبنا على لا كيسيون 3 اللي هو واش نقلبوا على اكس اس. ندير على كيسيون 3 صافي. نشوفوا لا كيسيون، اخر كيسيون عندنا هنايا اش قالنا؟ قالك ساسور كو لا با باس او سونتر دو تي دو ترو صافي. هنايا اش قالنا؟ ساسور ديال اش، يعني نتاكدوا من اش ان هاد لابا اللي غادي نصيفطو من لو بوين او انها غادي تطيح لنا فاش في هاد لو ترو صافي. بطريقه اخرى هنا اش غادي ندير؟ غادي نمشي نبين ان هاد تي هي واحد لو بوين راه ابارتيان ديال التراجيكتوار. باش تكون دابا هادي هي اللي خصكم تفهموني، باش تكون هاد لو بوين ابارتيان ديال التراجيكتوار خص لي كوردوني ديالها. شنو هما لي كوردوني ديالها؟ اش نقصد بلي كوردوني ديالها؟ يعني تنقصد بهم اكس تي و يكريك تي خصهم يكونوا تيفيريفيو واش ليكواسيون ديال التراجيكتوار. شنو هو المعنى ديال تيفيريفيو ليكواسيون ديال التراجيكتوار؟ يعني الا كانوا عندي هاد لي كوردوني عندي اكس دو تي و يكريك دو تي صافي ها هما عندي، ولكن بغيت نعرف واش ابارتيان ديال هاد التراجيكتوار ولا ماشي ابارتيان ديال هاد التراجيكتوار. الطريقه اللي غادي دير خصها تفيريفي ليكواسيون ديالاش ديال هاد التراجيكتوار. يعني اش غادي ندير؟ غادي ناخذ اكس تنعوض بها هنايا، تنمشي نحسب وتنلقى لا فالور ديال ايكغيك. الا كانت هاد لا فالور ديال ايكغيك تتساوي لنا ايكغيك تي صافي. اش ندير؟ غادي نعاودها هنايا، تنجي لهنايا عندي اكس دو تي، تنهز هاد اكس دو تي فين تنمشي تنعوضها في ليكواسيون ديال التراجيكتوار. نعوضها هنايا ونعوضها هنايا ونحسب، تلقى لا فالور ديال ايكغيك. الا كانت هاد لا فالور ديال ايكغيك اللي عطاتني ليكواسيون ديال التراجيكتوار تتساوي لنا ايكغيك ديال التي اللي عندنا في الشكل، يعني شنو هو المعنى ديالها؟ يعني راه هاد التي راه ابارتيان ديالاش ديال هاد التراجيكتوار. والا كانت ابارتيان ديال التراجيكتوار يعني راه ديك لابال غادي تطيح لنا في لو بوين تي صافي. دابا ليكزيرسيس هنايا في الاول اللي عطاوناهما هنايا، اول حاجه الاشكال اللي كاين هو خصنا اكس دو تي وخصنا ايكغيك دو تي، خصنا نمشيو نقلبوا عليهم صافي. باش غادي نقلب عليهم خصني نشوف مزيان في الشكل وصافي، ماشي صعب. يعني شنو هي اكس دو تي؟ ها هي من هنا لهنايا هادي هي اكس دو تي. الا جينا نفرقوا هاد لا ديستونس اكس دو تي، الا بغينا نحسبوها هادي هي اول حاجه نمشي نحسب بعدا اكس دو تي، عاد من بعد نفيريفي واش ابارتيان ديال التراجيكتوار ولا لا. نحسبوا لي كوردوني بعدا دو تي صافي. لا كيسيون 4 باش نكملوا اش غادي ندير هنايا؟ لي كوردوني ديالاش ديال تي لي ولا لي كومبوزون، المهم لي كوردوني ديال لو بوين تي. يعني خصني نمشي نخرج اكس دو تي ونخرجاش ايكغيك دو تي. هي الابارتي من هاد الشكل اللي عندي هنايا. الا قلنا شنو هي اكس دو تي؟ هي هاد لا ديستونس، لا ديستونس كامله هي اكس دو تي. نحاولوا نقسموها هي من او حتى ل بلس هاد لا ديستونس من هنا لهنايا صافي، بلس هاد لا ديستونس صافي. يعني نسميو هادي شنو هي؟ يعني اكس دو تي شحال تتساوي لنا؟ هي او ا بلس اش نسميو دابا هادي كمثال اي واحد يسميها اللي بغا. نسميها انا دي صغيره كمثال، انا بغيت نسميها دي صغيره بلس لا ديستونس دي صغيره
بلوس هاد لا ديستونس من هنا لهنايا، وإلا شفنا هاد لا ديستونس مع هاد لا ديستونس راه باغاليل هادي مع هادي راه بحال بحال، يعني هادي سميتها بي تي، يعني غادي تكون حتى هي بلوس بي تي. صافي. وخصنا نعرفو لها كذلك لوردوني ديالها، إلا سقطتها هكا صافي، إلا سقطتها هكا غادي تكون من أو حتى لاش حتى لهاد لو بوان، يعني من أو حتى لدي كمثال من هنا لهنايا اللي هي هادي. انا باش تخرجها خصك صراحه تجيبها هنايا، الا خليتيها هنايا وخليتيها هنايا ما غاديش تبان لك مزيان. اش نسميوها هنايا؟ نسميوها كمثال اش صغيره. صافي. يعني شنو هي ايكغيك دو تي؟ هي بتيت اش. يلا نمشيو نخرجو دابا نحسبوهم بالضبط. عندنا او ا في ليكزيرسيس شحال تتساوي لنا او ا راه تعطاتنا في التمرين هي 2.2 متر. عندنا بي تي في التمرين هي 2.1، يعني الحاجه اللي ما عرفت شنو هي دي، هي هاد لا ديستونس دي. بالنسبه لايكغيك دي هي اش، و اش راه ما معرفاش في ليكزيرسيس، ولكن الا جينا ليكزيرسيس صافي وشنا مزيان في هاد الشكل صافي غادي نلقاو ان هذا راه التريونغل كي داير، التريونغل تريونغل ريكتونغل في هاد لو بوين، في هاد لونغل هادي صافي. الا شفنا هنايا اش نلاحظوا بالنسبه لهاد الدي، الا بغينا نحسبوا الدي ماشي مثلنا بالنسبه للالفا، راه هو المحاذي، يعني الا دي شحال تيساوي لنا راه هو الوتر اللي هو اب بي، الوتر راه تيساوي لنا اب بي في القوس ديال الالفا صافي. و اش يمثلنا بالنسبه لها هي المقابل، والمقابل حتى نبغي نحسبوه هو هاد اب بي مضروبه في السينوس ديال اش ديال الفا. فهم فهماش؟ وهكا غادي نمشي ندير هنايا، يعني غادي نمشي اش قلنا على دي، يعني الوغ ولا دونك اكس دو تي هي او ا. اش قلنا على دي؟ هي دي في هاد التريونغل هذا اللي ما لاحظش هادي غادي يوقف في ليكزيرسيس. دي هنايا يعني خصك تخدم شويه الشكل هنايا. دي راه هي المقابل ديال الفا، يعني راه هي تتساوي لناش هي الوتر السميه ديالو ا بي، يعني هي ا بي الكوس ديالاش ديال الفا بلس بي تي ايكال. بالنسبه لاو ا راه عندنا فيها شحال؟ هي 2.2 بلس ا بي، ا بي راه عندنا فيها 4 متر فوا الكوس د الفا راه هي 24 صافي بلس بي تي، بي تي هي 2.1. نحسبو هادي ونشوفو عاوتاني يكريك دو تي. كوس 24 بلس 2,1 يعني هي 7 متر صافي. نمشيو نحسبو ايكغيك دو تي. اش قلنا على ايكغيك دو تي؟ راه هي اش، وفين راها اش هنايا جينا نشوفو اش راه هي قلناش المقابل ديال هاد الفا، يعني اش شحال يساوي لنا ايكغيك دو تي ايكال اش ايكال المقابل، يعني اش هي ا بي سينوس الفا، يعني هي 4 في السينوس ديال 24 صافي. الا جينا نحسبوها شحال نلقاو فيها هي 4 فوا سينوس 24 دوغري. ديما ردوا البال الكالكول لا تكون بالراديان ولا شي حاجه، يعني خاصها تكون ضروري بالدوغري صافي. يعني دي تعطينا هي 4,40 متر. دابا هنا اش درت؟ خاني خرجت بجوج هاد لو بوين هادي خرجت لهاش صافي، خرجت لها لي كوردوني ديالها. دابا غادي نمشي نفيريفي ان هاد لو بوين تي راه ابارتيان ديال التراجيكتوار، ولكن شوف راه حيت باش نبين ان البالون غادي يدوز في التي بطريقه اخرى هي نبين ان هاد التي ابارتيان ديال التراجيكتوار. الا كانت ابارتيان هاد الكره راه غادي تكون غادي راه غادي دوز لنا ضروري في لو بوين تي صافي. واش غادي ندير هنايا؟ اون فيريفي كو تي ابارتيان ديالاش ديال التراجيكتوار. كيفاش غادي نفيريفي ان راه تي ابارتيان ديال التراجيكتوار؟ غادي نمشيو نحسبو ايكغيك ديال اكس دو تي ونشوف واش غادي يعطينا نفس القيمه ولا ما يعطيناش نفس القيمه. الا عطانا نفس القيمه يعني راه تي ابارتيان ديال التراجيكتوار، ما عطاناش صافي. هي موان ان دومي فوا جي فوا اكس تي كاري سور في زيرو او كاري كوس تيتا او كاري بلس طونجون تيتا فوا اكس تي. نعوضو هنايا هي موان ان دومي فوا 10 فوا بالنسبه لاكس تي لقينا فيها هي 7 صافي 56 او كاري سور في زيرو بالنسبه لا فيتاس في زيرو في ليكزيرسيس عطاونا هي 10 فوا
او كاري باش ما نساوهاش. الكوس ديال التيتا بالنسبة للتيتا هنايا في ليكزارسيس عطاتنا هي 45 حتى هي ما ننساش او كاري بلوس طونجون ديال 45 صافي فوا اكس بي اللي هي 7.59. ونحاولو نحسبوها ونشوفو شحال اللي نلقاو. جا ناقص قلنا واحد ناقص واحد على جوج فوا 10 فوا نديرو هنايا 7.95 او كاري نديس او كاري فوا كوس 45 او كاري بلوس طونجونت 45 فوا 7.59 شوفو نفيريفيو هنايا الحساب فوا 10 او كاري صراحة عطاتني 1 ما عرفتش هنا صراحة نعاودو نحسب حتى هنايا طونجونت 45 فوا 7 فوا يعني لا فالور اللي عطاتني هنايا هي 1.62 متر. صراحة اش غادي ندير هنا غادي نفيريفي لهاد الكالكول ديال هادي و قلنا شحال فيها هي 2.2 بلوس 4 فوا الكوست ديال 24 صافي بلوس 2.1 اللي عندي هنايا صافي إيكال 7.95. عندي صحيح نحسب هاد اش مزيان هي 4 فوا السينوس ديال 24 هادي هي فاش كاين المشكلة هنا ماشي 4 فاصلة صافي هي 1 فاصلة صافي راه هي هاديك 1.62 متر معاودتلاش الحساب صافي. دابا اش درت هنا من بعد فهاد لا كيسيون هزيت هاد لا فالور اللي لقيت هنايا عوضتها هنايا حسبت عطاتني 1.62 1.62 لقيتها تتساوي لناش إيكال إيكغيك دو تي الوغ دايرة أبارتيان ديال هاد التراجيكتوار صافي يعني أبارتيان ديال هاد التراجيكتوار صافي. و في التالي اش غادي نقول نجاوب على لا كيسيون الوغ لا بال باس دونك لا بال passe par au centre T du trou. Au centre T du trou. فوا ماشي صراحة الاكزرسيس صراحة لا كيسيون التالي ماشي صعيب ولكن خصك تكون زعما اش نقولو تكون عندك ديك المهارة ديال الملاحظة تكون تلاحظ شوية مزيان صافي. خصوصا في الشكل كاين اللي ما تيوتيليزيش كاع اصلا الشكل وخصك ترد البعيد بشكل باش تحسب ديك لا ديستونس. والفكره هي ان باش تكون واحد لا بال دوز في واحد لو بوين خصك تبين ان لي كوردوني ديال دوك لي بوين راه تيحققوا لنا ولا تيفيريفي واش ليكواسيون ديال هاد التراجيكتوار صافي.